Donc نحكي anglais، نحكي المان، نحكي espagnol، نحكي français وعربي. Donc عندي خمسة ستة لغات. كي نسافر نلقى روحي في اي بلاد في العالم نسلكها، نجم نعيش، نجم نقضي حاجاتي، ما نستحق لحد. معناها لازم نمشي نشري، نطلع على المطار، نسال، ما نحيرش. معناها كانهم المان، كانهم انجليز، كانهم فرنسيس، كانهم طلاين. وعملت مجهودات باش تعلمت اللغه، راهو مجهود، مش هكاك تبدا قاعد باش تعلم اللغه. انا انسان سعيت برشا في حياتي وتعبت، لان الحياة اعطتني شويه، لكن ربي اعطاني موهبه، فهمتني؟ واعطاني القوه واعطاني الروح، donc وقال لي اسعى. انا عشت في الصفر انا صغير، كبرت قلت نطور روحي مهما كنت، واليوم الشيء اللي تعبت عليه انا صغير كل لقيته حاضر، خاطرني نسافر برشا ونلقى روحي اللغات هذوما قاعد نستحق لهم كل يوم. لطفي خمم في مرحلة من حياته واللي يعيش في اوروبا، يمشي يخرج من تونس ولا؟ لا، نخمم ديما فيها و même temps نحب برشا تونس وولادي وعائلتي. لكن توا قاعد نحاول ما بين فرنسا وتونس، je suis entre les deux. الاكثر اكثر وقت نعديه في تونس، mais كي نبدا متفاضي ما عنديش وقت في فرنسا. ومش فرنسا خاطر نخدم غادي، قاعد نطور في روحي ونخدم، معناها خاطر فرنسا plateforme كبيرة ياسر نتاع فن ونتاع مسرح ونتاع، معناها ما تنجمش تقعد محصور في تونس هكا هو. مع حبي كل لتونس، باش تتقدم وتطور حتى للتوانسه، باش نقدم لهم حاجة جديدة وحاجه في niveau تقعد ديما mise à jour، خاطر مش c'est facile تولي فنان كبير ومعروف. باش تقعد في ال niveau هو بيدو، باش تقعد في بلاصتك يلزمك برشا تضحيات وبرشا خدمه. à part الخدمه، فما بلاد تعجب لطفي في العالم الكل، تقول هذيك البلاد ممكن انا نلقى فيها راحتي؟ اي، باريس، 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 لانها تتوفر لي حاجياتي الكل بخلاف تونس. فيها برشا مسرح، فيها برشا عباد، فيها توانسه. فما برشا بلدان اخرين يعجبوني ما نجمش نعيش فيهم. باريس presque، ما بين تونس وباريس c'est les deux villes اللي انا نتحرك ما بيناتهم برشا. شنو خرجت بها التجربة هذه الجديده، اللي ال tour اللي عملتها توا في اوروبا؟ والله ساعة توانسة قداش محلاهم كي يتلموا au même temps كي يعزوا عليا، خاطر في الغربة مساكن. نعرف اللي تسمى مثلا برشا توانسة يقول لك كي صح عليهم privilégiés، لكن محرومين من بلادهم، محرومين برشا حاجات. وانا كي نجي هنا نشوفهم كي يجيهم تونسي ولا يتلموا قداش يحبوا بلادهم وقداش اقل حاجة تفرحهم يعني جايتهم من تونس. donc هذاك اللي خليني نشلق اللي الغربة صعيبه، ولو انه فما ناس bien intégrés وعايشين، لكن ديما تحسوا نقصته تونس ولو انه عنده برشا، وهذيك هي، ويبدا في تونس نقصته برشا حاجات اخرين، c'est la vie. نحكيو شوية على ال page بتاعي، اسمها ميزيانيسيمي، مزيان اسم. ميزيانيسيمي بالطليان. تونسي طلياني. bellissimi كيما bellissimi. يعطيك الصحة، انت تبارك الله تحكي لغات، تسمع فيك تحكي بالله. شنو اللغات اللي تحكيهم؟ Parlo benissimo italiano, lo parlo come parlo il tunisino, anche mi dicano che tu hai vissuto in Italia? No, non ho vissuto mai in Italia. No, mai. يسألوك اللي انت عشت في ايطاليا، انت عمرك ما عشت؟ No، ما عمري ما عشت، ma parlo benissimo l'italiano. شنو الغرام هذا من اللغات؟ انا ملي صغير نحب العالم يفهمني، ما نحبش كل les limites، ما نحبش نرى اجانب ونرى عباد، وما نحبش نحكي حكاية للعالم وما يفهمهاش.